بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. الممثلة العراقية سولاف تقول: كنت أنا وأخي نرمي الماء على المارة، وكان الناس يشتكون إلى أمي ويقولون: خلصينا من بنتك. شكرا. لحد الآن أتذكر كل كتلة تقتلني بها أمي، ما يمر علي يوم إذا ما مقتولة بها. كنتي وقحة؟ يعني كنت أنا وأخويا، والله العظيم. يعني هسه راح أحكي لك مختصر. احنا كنا طابق ثاني، ثالث، ثاني لو ثالث ما اتذكر. جوانا شارع يعني مثل الفرع، فالعالم تروح ودوام. احنا يومين امي من تطلع من الدوام احنا نجيب سطلة مي وقلاصة، هاي يعني مثل قلاصات المي بس هاي ال steel. ال steel، عرفتها. وعلى الدنيا طاسات. كلها نشذب مي لو سرنجة ونذب عليها. هاي معناها مو بس وقحة، خبيثة. فكانوا يقولون لامي: فدوى القلب، ترى بنتك هيك وابنك هيك. يعني راح احكي لك قصه والله العظيم. هسه خوفتونا، حتى احنا راح نتخبل، قلوبنا راح توقف من وراء الخوف، راح ينزل غاز من السماء، راح تنقلب الدنيا عليكم، راح يجي فيروس 4 مرات. عمي فتحوا لنا الحظر وخلي يصير بينا ابو خريان.